السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. وصفة اليوم راح تكون عبارة عن تحلية بالفراولة. مذاق تاعها لا يقاوم. نصحكم إذا شفتوا هذه الوصفة أنكم تجربوها لأنه فعلا تستحق التجربة. نبدأ بسم الله في المقادير. طريقة التحضير: عندي مغرفة ونص كبيرة تاع النشا، جوج مغارف كبار تاع الفلون ذوق الفريز، نديرهم في نص لتر تاع حليب، نخلطهم في رحبة على النار حتى نتحصلوا على كريمة. القوام تاعها يكون كثيف. هي في الاولى ما غاديش تقالكم بالخف. في الاولى روحوا نديروها بعد ما تغلي في وعاء كما راكم تشوفوا. بعد ندخلوها الكونجيلاتور. انا قبل ما ندخلوها الكونجيلاتور نغطوها بالبابي سيلوفان، والسطح تاع الكريمه لازم يكون يلامس البابي سيلوفان تاعنا باش ما تشكلناش من بعد قشره وتنشف. وهذا البابي حافظ على القوام تاعها. انا دخلتها الكونجيلاتور. نتوما الا كنتو ماشي مقلقين خلوها غير في الفريجيدير تبرد لكم. انا كنت باش توجد لي بالخف دخلتها للكونجيلاتور تبرد. هنا بعد ما بردت لي الكريمه تاعي راح نزيد عليها كاس تاع بودره الشونتي. لازم الكريمه تكون بارده باش كي نطلعوا معها لا كريم شونتي هذه تطلع لنا بالخف، سينو كي تكون حاميه ما تطلع لكمش. هنايا في الاولى نبداو نخلطوا غير بشويه قبل ما نحركوا الباتير تاعنا، قبل ما نشغلوه باش البودره تاع الشونتيي ما تطلع لناش هكا وتسخنا كامل سطح العامل. نبداو في الاولى بسرعه متوسطه، من بعد نبداو نزيدو في السرعه حتى نتحصلوا على كريمه. هنا كم تشوفوا القوام تاعها راه شويه ثقيل، من بعد غادي تبدا بالتخفيف غير بشويه. هنا زدت عليهم جوج قواطات تاع الياغورت تاع الفواكه الغابه. نتوما ما كاش عندكم هذا الياغورت تنجموا ديروا ذوق الفراوله، لكن هذا الياغورت يعني زادها بنه على بنه، والمذاق تاعه كان باين بزاف وجات بنينه بزاف بسببه. نخلطوهم هكا كاع في بالباتر في رحبه. كما راكم تشوفوا هنا القوام تاعها زاد خفيف بعد ما زدنا الياغورت. من بعد راح نزيد عليهم قطع تاع الفراوله. القطع تاع الفراوله هنايا انا درتهم يعني اختياري، الا كنتم ماشي باغيين ديروهم تقدروا تتخلاو عليهم، بصح زادوها بنه وزادوها تانيك جماليه. خلطهم هكا كاع في رحبه، ومم كي تاكلوها من بعد غادي تطيحوا هكا في حبات تاع لي فريز. تجي بنينه بزاف. القوام تاعها شوفوا شحال كريمي، تجي فري شابه بزاف. ننصحكم تجربوا هذه الوصفه. نحاولوا ندخلوا كامل هذوك الحبات تاع الفرز مع بعض، ندخلوهم في الكريمه. هنا عندي لي بودوار قسمتهم على نص، وبعد شمختهم في الحليب. غادي نحطهم من تحت في كطبقه اولى. انا اختاريت هادو لي فيرين باش يكونوا شفافين التحليه تاعنا تاني كتبان. نتوما لما كاش عندكم هادو لي فيرين يكونوا شفافين تقدروا تستعملوا اي كاس كان عندكم. شمخهم مليح هكا بالحليب. درت 3 انصاص كيما راكم تشوفوا. من بعد درت هنا في لابوش درت لا كريم تاعي باش تسهل عليا الخدمه. نديروا الطبقه من الكريمه كيما راكم تلاحظوا. من بعد نروحوا نسقموهم مليح بالمغرفه باش نتحصلوا على سطح املس. بعد هنا غادي نزيدوا عليها تانيك طبقه اخرى من البسكويت. نتوما لما كانش عندكم هذا لي بودوار تقدروا تستعملوا اي بسكوي اخر. نزيدوا تانيك تروق طبقه من الكريمه. كيما راكم تشوفوا لابوش تسهل علينا الخدمه بزاف. نسقموهم هنايا بالمغرفه. من بعد التزيين يبقى لكم اختياري، تقدروا تزيدوا لا كريم شونتي وتزيدوا عليها هكا حبه تاع الفراز، كيما تقدروا تخلوها سامبل. وغادي تشوفوا التزيين تاعي كان جد بسيط مع الاخير. شوفوا الطبقات كيف راهم يبانوا. هذاك البسكويت تجي شابه بزاف. نكرروا نفس العمليه كما قلت لكم، نديروا طبقه من البسكويت
من بعد نزيدو عليها تاني طبقة من الكريمة، ونزيدو تاني طبقة من البسكويت، طبقة من الكريمة، حتى نكملو كامل الاكواب تاوعنا. سقموها تاني بالمغرفة باش نتحصلوا على شكل شباب. كي تكملوا مع التالي من الاحسن تسقموها بسباتول باش تعطيكم سطح املس. هنا زوقتها بالفراوله كما راكم تشوفوا، استعملت غير نص حبه. كما راكم تشوفوا القوام تاع الكريمه كما قلت لكم المذاق تاعها شباب بزاف، ننصحكم تجربوها، وهذه التحليه فريمون يشبعش بنها، وهذه كانت من اروع التحليات اللي درتهم في هذا رمضان. على هذيك قلت لكم لازم تجربوا هذه الوصفه. نتمنى تعجبكم، واذا جربتوها ما تنساوش تشاركوني تطبيقاتكم على صفحتي على الانستغرام، راني دائما نخليها لكم في صندوق الوصف. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، في تحليه جديده مملحات جديد ان شاء الله. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.